استاذ ستار، شلون صار عزيزي؟ اهلا وسهلا ومرحبا استاذ. انا مصطفى الكاظم وياك، رئيس وزراء. حياك الله، اهلا، نتشرف بدولة رئيس الوزراء. انا اولا احييك على صبرك وعلى حكمتك في التعاطي مع تجاوز غير مقبول. المدرسة هي عنوان لتعليم الاطفال وتعليم المجتمع، فانا اعتذر عن اللي صار امبارح من تجاوز على اثنين قد التجأوا للمدرسة، وقد يكون سبب خدش للكادر التعليمي وللكادرك، فإن شاء الله هذا ما يتكرر. وأتمنى عليكم كمثقفين كقادة تعليميين شد المجتمع في الناصرية أنه نعمل سوية على استعادة الهدوء لخدمة ناسنا. نعم أكو تحديات، أكو مشاكل، أكو ظروف غير طبيعية، والناس حقها عندها مطالب، ولكن هذه حكومة جديدة صار لها 6 أشهر، تحتاج نتعاون سوية بالصبر وبالحكمة نعالج كل أخطاء ومشاكل الماضي. من حق الناس تكون دائما مطالبها عالية، لأنه ما شاف الشيء على مدى 17 سنة. فأنا بس حبيت أحييك وأقدم اعتذاري عن أي خطأ صار أو خدش لمشاعر الطلبة أو الأساتذة أو السيد المدير أستاذنا الفاضل. العفو دكتور، طبعا أنا أشكرك يا دولة رئيس الوزراء، وهذا جزء من عملنا ومهنيتنا، لكن كان نقول احنا نعبر عنه خطأ غير مقصود، والخطأ وارد، كان دخول غير صحيح، وان شاء الله احنا اخواننا وزملائنا رجال الامن بالتعاون مع السيد قائد عمليات وقائد الشرطة والسيد مدير العام، يعني في الحقيقة الامن داخل المحافظة انت جاي تعرف يعني بالوقت الحاضر، يعني اكو مطالب، اكو متظاهرين، اكو ناس تطالب حقوقها، وهذا حق مشروع امام كل الناس ومن ضمن الدستور يعني. صحيح. انا بالعكس يعني متشكر على تليفونك وعلى تواصلك وياي، وهذا يزيد من ازري ومن قوتي ورفع معنوياتنا ورد هيبة لمؤسسات التربية ورصانه العمليات التعليمية داخل محافظة ذي قار والعراق اجمع ان شاء الله. فشكرا جزيلا دكتور. انا بس اكد على نقطة واحدة، انه هاي التصرفات ما تعكس تصرفات الاجهزة الامنية، هاي تصرفات فردية. مع كل هذا يجب ان نوازر اخواننا بالاجهزة الامنية، لانهم عنوان لحفظ القانون، وكذلك نشد على الشباب يقدمون مطالبهم واحتياجاتهم بصورة سلمية. ما عندنا خيار غير بناء بلدنا ومدننا اللي مع الاسف الشديد ما زالت في حاجة لخدمات كبيرة. اشكرك لك، تحياتي لكل الكادر وكل الطلاب، بس لا تنسون انتم بالناصريه وفي ذي قار انتم احفاد ابراهيم عليه السلام، انتم احفاد سومر واحفاد اور. من الغير معقول نقدم نفسنا بصورة خاطئه، يجب ان نحقق مطالبنا بصورة سلمية تليق بتاريخنا، تليق بحقوقنا. هم اتمنى لكم كل التوفيق، وبكل تاكيد التعليم الى اهتمام خاص، الدولة يبنيها الامن والقضاء والتعليم، فبكل تاكيد التعليم له اولوية. اشكرك جزيل الشكر، واتمنى التوفيق لك ولعائلتك الكريمة ولكل كادر التعليمي بالمحافظة الكريمة. شكرا جزيلا.